تكون كاينه عشرة بيناتنا. مالا جيتك بالحسب والنسب باش نطلب يد واحدة من بناتك المرت خويا فارس، المرتي خت فارس، ماشي مرتي، خوها رزان، مرتي خوها فارس، général فارس سيد حمانيس، فهمتني؟ هذا انت حبيت تناسبني؟ ولا حبيت يا دحمانيس. شكون فيهم؟ اللي شرط لك. اه. اللي حاب تزوجها، اللي راك حاب تزوجها. يا درا مولاي، فرحني. الحالة ما كانت سهلة، ثم توسخ وذنيها السي خونا. انا نعيط وما محبط راسه، كلمة ما قالهاش، قلب دخل فيها. تسمى صايم مولاي، فريتها لي. بالسيف بالدرع باش قبل. وش بك؟ تقدر تخيرها. يا دحمانيس، واش تقدر تخير في هذه القمرات اللي عندك؟ الله يبارك. واش نقول لك يا دحمانيس، هذه. هذه اسمها طاووس. طاووس. fiancée مع ولد المير تاع جوفنتوس، تما طلبني ما قلتش لا لا. نقول لك الصح يا دحمانيس، عنده مادة. ميرسي. معليش، هذه. هذه اسمها سيرينا. سيرينا. خطبها ماركوس، اي كل المرة تاعي. كما يقول المثل عندنا، الله يكثر قل عسل بيناتهم. وهذه؟ هذه اسمها شاكيرا. شاكيرا. غير البارح خطبها بيكوس، يلعب. عارفوا سبقنا. هذه. شهيرة، صغيرة، تبريباري هاد العام باش تجوز البكالوريوس، تسمى عندها cursus. نقول لك الصح، هذه كي تشوف في وجهها تجيب الباك. ميرسي. وهذا ذي؟ عاشور، على بالك واش خيرت؟ خيرت المازوزية الكبيرة تاعي، مو عينية. هذه مو عينك هذه؟ آه نعم، أكيلا. عقيلة. اسم شباب. بابا، راح نتزوج. Normalement يا بنتي. شحال راني فرحانة. كتشوفي انايا. يا فرحي وسعدوس، جا الحبيب ديالي بعد ما كنت وحدي. روحي روحي روحي، تبعوا خواتكم. هي. غنوا. هي فرحانة، هي فرحانة. عاشور. واش نقول لك يا فارس، كيما نوصفها لك قليل، ما عنديش كلمات اللي تقدر نعبر لك على واش كنت نشوف.